تحديث جديد وتوزيعة جديدة للأنظمة الوهمية لهذه السنة. السلام عليكم. معنا في هذه الحلقة الجديدة من سلسلة الأنظمة الوهمية طريقة تثبيت الويندوز 7 على الفيرتشوال بوكس 2020. تحديثات جديدة لهذه السنة. جميع روابط التحميل ستجدونها أسفل الفيديو. إذا عند الانتهاء من تحميل جميع الملفات كليك يمين فوق أيقونة الفيرتشوال بوكس ثم تشغيل كمسؤول، ثم نعم أو يس، ثم نيكست، ثم نيكست. نزيل علامة الصح من هذا الخيار لكي لا يعمل في الخلفية عند بدء تشغيل النظام، ثم نيكست، ثم يس، ثم انستول. ننتظر قليل حتى يكتمل التثبيت. عند الانتهاء من التثبيت نضغط على فينيش. لإنشاء نظام وهمي نأتي إلى نيو، نكتب اسم للنظام، نكتب أي اسم. حدد المسار أين ستقوم بتنزيل الملفات، نضغط على هذا السهم الصغير ثم حدد المسار. نحن سنقوم بتثبيت الويندوز 7، نترك هذا الخيار على مايكروسوفت ويندوز. نأتي إلى هذا الخيار الرابع، نضغط على هذا السهم الصغير. أنا قمت بتحميل نسخة 64، سأقوم باختيار 64 بت. أما في حالة قمت بتحميل 32 حدد 32 بت. بعد ضبط جميع هذه الإعدادات نضغط على نيكست. نحدد الرام للنظام. أنا جهازي 4 رام، سأعطي 2 رام. في حالة كان لديك جهاز أحدث ضع رامات أكثر، 4 8 على حسب مواصفات الجهاز. بعدها نضغط على نيكست. نترك هذه الإعدادات على الافتراضي ثم كرييت، ثم نيكست، نيكست. حدد المسار أين ستقوم بتنزيل ملفات الويندوز. قم بإنشاء مجلد أو اتركه على الافتراضي. نحدد حجم الهارد ديسك للنظام. إذا تركت مساحة صغيرة بعد امتلاء الهارد أو القرص لن تستطيع حينها تحميل الملفات، لذا اترك مساحة كافية. هذه الخاصية نفس الطريقة للرام. إذا كان الجهاز بمواصفات جيدة يمكن أن تضع رامات أكثر. أنا سأترك 40 ثم نضغط على كرييت. عند الانتهاء من ضبط جميع الإعدادات نأتي إلى هذه الأيقونة. أنا لدي CPU 4، سأعطي 2. أما في حالة كان لديك 8 ضع 4. نضع علامة صح على هذا الخيار ثم نأتي إلى ديسبلاي. نعطي آخر مسار للفيديو ميموري ثم نضع علامة صح على هذا الخيار الأول. نرجع إلى سيستم،
نزيل علامة الصح من هذا الخيار الأول، ثم نضع علامة صح على نتورك. نأتي إلى ستورج، ثم نضغط على أمتي. بعدها نضغط على هذا القرص، ثم نضغط على هذا الخيار الأول. ستظهر معنا هذه النافذة. نضغط على Add. حدد المسار أين قمت بتنزيل ملف الويندوز. أنا قمت بتنزيله على سطح المكتب. أختار الديسكتوب. ضغطة واحدة على الملف ثم Open. نضغط الآن على هذا الخيار، ثم نضغط على OK. بعد الانتهاء نضغط على Start. نحدد اللغة والتاريخ. بعدها نضغط على التالي، ثم نضغط على التثبيت الآن. نوافق على الشروط. نضع علامة صح على هذا الخيار، ثم التالي. نحدد هذا الخيار الثاني، ثم التالي. ننتظر الآن حتى يكتمل التثبيت.
إذا بعد الانتهاء من التثبيت نكتب اسم المستخدم. ثم نضغط على التالي. إذا أردت عمل كلمة سر للنظام قم بكتابة كلمة المرور ثم أعد كتابة كلمة المرور، بعدها اكتب تلميح لكلمة السر، يعني عندما تنسى كلمة السر هذه يمكنك استرجاعها بهذا التلميح. اكتب بعض الأرقام مثلا من 1 إلى 5 أو اكتب اسمك لكي لا تنسى هذا التلميح، أو نضغط على التالي لتخطي هذا الخيار. إذا نضغط على التالي. هذه النافذة لإدخال مفتاح الترخيص أو التنشيط، نضغط فقط على تخطي، بعدها نحدد هذا الخيار الأول ثم نحدد المنطقة الزمنية. بعد تحديد المنطقة نحدد الوقت والتاريخ ثم نضغط على التالي. نحدد هذا الخيار الأول، أما في حالة الشبكات الخارجية حدد هذا الخيار الثاني أو الثالث. إذا نحدد هذا الخيار الأول، ننتظر قليل.
تثبيت النظام الوهمي كما تشاهد. ننتقل الآن إلى طريقة تنزيل الأدوات. نأتي إلى Devices، بعدها ننزل إلى أسفل ثم نضغط على هذا الخيار الأخير. نأتي الآن فوق علامة الويندوز ننقر عليها، ثم نأتي إلى الكمبيوتر. سنجد محرك الأقراص المضغوط هذا نقرتين، ثم نحدد هذا الخيار Windows Additions نقرتين، ثم نضغط على نعم. نغلق هذه النافذة، نضغط على Next ثم Next ثم Install. نضغط الآن على تثبيت. ثم نضغط على تثبيت. نترك هذا الخيار الأول على Reboot Now لإعادة تشغيل الجهاز، ثم نضغط على Finish. لتكبير حجم الشاشة نأتي إلى View، بعدها نضغط على هذا الخيار الثاني ثم نضغط على Switch. ننتقل الآن لطريقة تنزيل ملفات سطح المكتب. كليك يمين ثم نضغط على تخصيص، بعدها نضغط على هذا الخيار الأول. حدد الآن الأيقونات التي ستقوم بإرسالها إلى سطح المكتب. بعد الانتهاء من تحديد جميع هذه الأيقونات نضغط على تطبيق ثم موافق كما تشاهدون. ننتقل الآن لطريقة نقل الملفات ما بين النظام الوهمي والأساسي. لدي بعض الملفات سأقوم بنقلها إلى النظام الوهمي. إذا لنقل الملفات ما بين النظامين نأتي إلى ماشين ثم نضغط على Settings، بعدها نأتي إلى هذا الخيار Share Folders ثم نضغط على علامة بلس. نضغط الآن على هذا السهم الصغير ثم نحدد Other. ننتظر قليل. حدد الآن أين لديك الملفات. أنا لدي على سطح المكتب، سأقوم باختيار الديسكتوب. ننقر الآن على المجلد الذي يحتوي على الملفات.
نختار مجلد الصور هذا ثم نضغط على Select Folder، ثم نضغط على OK، ثم OK. نأتي الآن فوق علامة الويندوز ننقر عليها، بعدها نأتي إلى الكمبيوتر، بعدها ننقر على هذا السهم الصغير حول الشبكة، ثم ننقر على هذا الخيار الثالث. ننقر الآن على هذا المجلد. كما تشاهدون هذه هي الصور التي قمت بنقلها من النظام الأساسي إلى النظام الوهمي. نفس الطريقة لجلب أي ملف أو صور فيديوهات أو ما شابه. نأتي إلى ماشين، ثم Settings، بعدها Share Folders، ثم علامة بلس، نضغط على هذا السهم الصغير ثم Other. حدد الآن أين لديك الملفات. سأقوم بتحديد هذا الملف مثلا، ثم Select Folder، ثم OK، ثم OK، ثم علامة الويندوز، بعدها الكمبيوتر، ثم نضغط على هذا السهم الصغير، بعدها نفتح المجلد الذي قمنا بنقله قبل قليل. كما تشاهدون نقوم بسحبه إلى سطح المكتب. هكذا ننقر على المجلد، نقوم بسحبه إلى سطح المكتب. ننتظر قليل. عند تحميل ملف الWinrar تظهر معنا هذه الملفات على شكل ملفات مضغوطة. ننتقل الآن لطريقة تنزيل الملفات من الإنترنت. نفتح متصفح إدج. نقوم الآن بتحميل متصفح كروم. كما تشاهدون الإنترنت يعمل بدون أي مشاكل.
نضغط على تحميل المتصفح. ننتظر قليل حتى يكتمل التثبيت. تم الانتهاء. تم الانتهاء من التثبيت كما تشاهدون. نقوم بتجربة تحميل بعض البرامج والتطبيقات لنرى. بعدها ننتقل لتحميل وتشغيل الفيديوهات من اليوتيوب. نضغط على داونلود. نقوم بسحب الملف إلى سطح المكتب. نقوم بتجربة تحميل تطبيق آخر مثلا. نضغط على رابط التحميل. اكتمل التثبيت. نسحب الأيقونة إلى سطح المكتب. نقوم بتشغيله لنرى.
نفعل هذه الخاصية على متصفح كروم لتحميل تطبيقات الفيديوهات وغيرها. نقوم بتثبيت الإضافة على متصفح كروم، ثم نضغط على تثبيت. نقوم بتجربة تحميل بعض الفيديوهات من اليوتيوب. نقوم بتحميل هذا الفيديو، مثلا كليك يمين ثم نضغط على أيقونة فري داونلود مانجر. نضغط الآن على تنزيل. نقوم بتحميل تطبيق معين من الإنترنت مثلا. نضغط على بدء التحميل. تم الانتهاء من التحميل. نشغل الفيديو لنرى. وصلنا إلى نهاية الحلقة. لا تنسى الاشتراك معي من لم يشترك بعد. نلتقي في حلقة مقبلة، والسلام عليكم.